هلا يابا، شلونجن؟ شخبارجن؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، والفيديو كله حماس ونشاط تنظيف. هنا قعدت الصبح، تريقت، شربت القهوة. هنا أنا قاعدة وأشرب بالقهوة، فقلت ليش ما أقوم أنظف الغرفة، هم أعزل الملابس اللي ما أريدها. هنا مثل ما تشوفون اتجهت للغرفة وشفتوها شلون هوسة. هنا فتحت الشبابيك حتى تتهوى الغرفة، لأن هالأيام مطر وبوخة. فهنا مثل ما تشوفون رحت الكنتوري حتى أرتبه. أنا دوم كنتور هوسة، يعني منو مثلي أصفط الغراض وبعدين أرجع أخربها؟ منو مثلي؟ خليه يكتب لي التعاليق. هنا مثل ما تشوفون أنا طلعت الملابس كلها لبرا على هاي الشمس الحلوة، فاتحة الشبابيك وقاعدة أصفط. هنا عندي ملابس صغار فطلعتهن، ما أحتاجهن بعد، وخليت اللي أحتاجه. هنا مثل ما تشوفون هنا صفطت القلبيات وحد، التراكات وحد، الشالات وحد، كلها عزلتها على صفحة. فهنا مثل ما تشوفون بنات، هنا خلصت ترتيب الملابس فخليتهن بالكنتور، واكو ملابس مطشرات همه فعلقتهن. هنا بنات مثل ما تشوفون كملت الكنتور أنا. هنا الغرفة شوي تعدلت، يعني شلت الهوسة من عندها. فهنا رحت أمسح الثلاجة وأشيل عليها هاي الزباين. شوفون بنات لقيت هاي ال10، فلازم أحطها بالجيب. هاي منو مثلي أي شي تشوفه بالقاع تاخذه. هنا بنات أنا اشتريت شغلة لأطفالي، لأن أطفالي مثل ما تدرون أطفالي ما تاكل، فجبت لهم عسل ماس كلش طبيعي وأعشاب، وبنات ما بي أي أضرار، يعني تقدر تستخدمه الأطفال والكبار، يعني يبدي من سنة فما فوق. العلبة الوحدة ب25 والتوصيل مجاني، والعلبتين ب45 والتوصيل مجاني. هو مسمن وفاتح شهية بنفس الوقت، يعني يخليك تاكل وما بي أي أضرار، تقدرون تستخدمونه للكبار وللأطفال. اللي يحب يطلب من عندهم تلقون رقمهم فوق مخليته لكم. فهنا نرجع للتنظيف. هنا مثل ما تشوفون فرغت الثلاجة حتى أمسحها من التراب. صار لي فترة أنا ما منظفة الغرفة فطلع بيها كلش هواي تراب. وهنا مثل ما تشوفون أنا رجعت الغراض على الثلاجة. هاي لعبة بنتي تخبصنا عليها إذا ما تلقاها. حبايب قلبي لا تنسون تحطون لايك وتشتركون بقناتنا إذا جداد على القناة، ووصلوا هالفيديو 20,000 لايك انتم قدها. هنا رحت للميز مال المكياج، أمسحه من التراب، لأن أنا ما أخلي عليه غراض، لأن عندي أطفال ويكسرون الغراض، والميز كلش ناصي. هنا مسحت الغرفة كلها من التراب، وبعدين انتقلت للشرباية حتى أبدل النزلة. هنا مثل ما تشوفون بديت أنزع المخادم من الوجوه، وهنا شلت النزلة حتى أحط وحدة ثانية. وتعرفون هاي الفترة انتم كلها مطر وبوخة، فأنا تاركتها الغرفة ما منظفتها. هنا مثل ما تشوفون، لبست المخادة الوجوه الثانية. وتعرفون انتم أطفال تطب وتطلع ما تقعد يعني، فتدمر الغراض، فأنا ما نظفتها على ما طلعت الشمس وراحت شوية الرطوبة، فبديت أنظف الغرفة. هنا مثل ما تشوفون أنا فرشت النزلة، فهنا فرشت النزلة على الشرباية كلها، وهنا خليت المخاد وطقيت الغرفة كنسة معدلة. الله زبايل هواي بالغرفة. فهنا كملت الغرفة، فانطوني رايكم بيها وكتبولي بالتعاليق إذا عجبكم الفيديو، لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة. مع السلامة.